السلام عليكم ورحمة الله. معاكم محمد سامي. من أكتر الحاجات اللي ممكن تضايقك لو عندك تحفة ديكورية من الخزف أو الفخار وقعت منك واتكسرت. طبعا موضوع مش لطيف بالمرة. هتكلم مع حضراتكم النهارده عن طريقة تصليح أي حاجة مكسورة من الخزف أو الفخار، وده هيكون باستخدام معجون الإيبوكسي، وبالتحديد الإيبوكسي ستيل. معجون الإيبوكسي ستيل بيكون عبارة عن أنبوبتين، أنبوبة فيها الريزن وأنبوبة تانية فيها المصلب. بنبدأ ندمج الأنبوبتين مع بعض ونقلبهم بسرعة، ونستخدم الخليط ده في خلال 5 دقايق، 5 دقايق بالظبط لأنه بيجف بعد 5 دقايق. ونبدأ نلزق قطع الخزف أو الفخار ونثبتها باستخدام العجينة. بعد 5 دقايق القطعة بتتصلب تماما. هسيب لحضراتكم في صندوق الوصف فيديو بشرح فيه بالتفصيل ازاي تصلح اي حاجة مكسورة سواء خزف او فخار وترجعها لنفس الشكل او شكل افضل مما كانت عليه. اتمنى المعلومة تكون كانت مفيدة لحضراتكم، واشوفكم على خير ان شاء الله الحلقة الجاية. السلام عليكم.